السلام عليكم. ننطلقوا ان شاء الله الخطوه الرابعه لابرونتيساج دو موديل. كما كنمشيو دائما اول خطوه ندخلوا لجوجل، كنكتبوا جابري سكول كما كتشوفوا، كنكليكيو على اونطري، كتخرج لنا لاباج هادي، كنكليكيو على جابري سكول ليرنين. هنا كتخرج لنا لاباج هادي، هنا انا ديجا كونيكتي. هنا كنمشيو للباج اللي كنمشيو دائما اللي هو كاتيجوري دو كور. كنمشيو هنا المات اللي ديجا خدامين فيه، كنمشيو لا كلاس اللي ديجا بديناها ديال تروازيام انا سي، ونمشيو للكور اللي ديجا حلينا اللي هو هذا كور كالكوليتير. هذا الكور اللي شفنا كنا درنا نفس كرون ان ديفلوبمون ديال اكسبرسيون ليتيرال، درناه دو ميثود، درنا بارتي واحد بارتي كور دو ميثود. غنشوفو هنا كيفاش غتبان هاد لي دو ميثود كيفاش يبانو للتلميذ. كنمشيو هنا بروندر لو رول دان ايتيديون، من بعد كنمشيو هنا نشوف واش غيبان ليه. كيبان التلميذ كيبان ليه بهاد التمرين بحال هكا، كيكليكي على ديفينيسيون، كتبان لا ديفينيسيون. من بعد كينتقل للبروبريتي وكيشوف لا بروبريتي. من بعد كنشوف لا فيديو اكسبليكاتيف هادي. من بعد ما كاينش هاد لا فيديو هادي، هنا يقدر يمشي لدوزيام سيكسيون. حنا غنشوفو دابا كيفاش كتبان ليه دوزيام ميثود اللي هي هادي. غنشوفو كيفاش كتبان ليه. هنا كتبان ليه كما قلنا ديفينيسيون، حدا تحت منها ديفلوبمون، تحتنا بروبريتي، وتحت منها لا فيديو اكسبليكاتيف كما كتشوفو. هادشي اللي شفنا المره اللي فاتت. دابا غنشوفو حاجه اخرى ان شاء الله. اليوم اش غنزيدو ان شاء الله، نديرو هاد التيست هذا، تيست ديفالياسيون 1 فيه 3 كيسيون لو شوا مولتيبل. فيه كيسيون 1 vrai ou faux question 2 et question d'appareillement question 3. choix multiple كنعرفوه، vrai ou faux تعرفنا عليه حتى هو. اللي غنشوفو اليوم هو question d'appareillement اللي غنزيدو ان شاء الله. اذا غنبداو باول كيسيون، نصايبو بعدا لو تيست. باش نصايبو لو تيست كنجي هنا تحت من الكور ديالي، درت هنا ديفينيسيون بروبريتي فوالا لا فيديو، كنكليكي على اجوتي اون اكتيفيتي. وهنا كنقلب على كلمة تيست كنقلب عليها ها هي، ومن بعد كنكليكي على اجوتي. هنا لو تيست نكريو تيست. باش نكريو نسميو بعدا تيست، باش نسميو غنجي هنا التيست اللي ديجا موجود عندي، سميناه تيست ايفالياسيون. كوبي هاد نجي هنا ندير كولي لو نون ديال تيست. هنا ديسكريبسيون كالعاده ما كنقيسوهاش، هادشي كله ما نقيسوش حتى من بعد نرجعو ان شاء الله. كنكليكي على اونجستري اي ريفينير او كور. هنا التيست موجود دابا. هنا باش ندخل للتيست كنكليكي على لي تيست دو فوا وكندخل للتيست. كليكي على موديفيي لو تيست. من بعد هنا كيطلب مني اجوتي شي تكست. كنجي هنا قلنا كنكليكي على اجوتي، كنكليكي على كنختار لا كيسيون اللي هي اون كيسيون. هنا كنختار التيب ديال الكيسيون اللي غنزيدو. هنا كنبدا بشوا ملتيب كما قلنا، نكليكي على اجوتي. هنا الكيسيون غنحاولو نسميو لا كيسيون، قلنا غنسميوها كيسيون 1، نسميوها كيسيون 1 هي كيسيون 1. هنا كندير كولي السميه ديال الكيسيون. هنا التكست ديال لا كيسيون اشنو مطلوب من التلميذ، مطلوب منه هو يجاوب لي على الكيسيون ديفلوبي اون اكسبرسيون ليترال سي كوا. كوبي كندير كولي. هنا قبل ما نكولي نحاول نصايب التيب ديال الكريسيور. خدينا تيب موين وكندير هنا كولي. هنا كيسيون جات في لا دروات، غنجي نجيبها لا غوش. كيفاش ندير؟ كنكليكي على ميليو ثم لا غوش. هنا كطيح بلي الكتابه ما واضحاش مزيان، هادي نمحيها ونكتبها هنا باش تكتب بطريقه مزيان. نسيليكسيوني او اكسون وندير هنا دي ديفلوبي اون اكسبرسيون ليترال سي كوا. هذا هو السؤال اللي مطلوب من التلميذ. هنا نعطيو دي ريبونس اللي غيختار منها. هنا
لا نوت باغ ديفو عطاوني ان، لا نوت ما غلطاش عليها دابا حيت ما كيعملش دابا لا نوت هنا، انا غير باش نشوف التلميذ واش فهم البارتي درنا. اذا كنجي هنا ندخل اول كيسيون، كيسيون شنو هي؟ هي اول اختيار غتعطيه، هي الاختيار الاول نعطيو هذا، كوبيي كالعاده، وكنجي ندير هنا كولي، من بعد كنمشي للكيسيون الثانيه. هنا الا كان الجواب صحيح هو هذا راه كتعطيه لا نوت 100%، الا كان الجواب صحيح هو هذا، الا ما كانش كتخليها اوكان. هنا ترانسفورمي لو برودوي اون سوم او ديفيرونس، الجواب راه هو هذا صحيح، غنكليكي على 100% حتى هذا هو الجواب صحيح. كنزيد كيسيون وحده اخرى بنفس الطريقه، كنمشي لريبونس الثانيه، كونترول سي كالعاده، وكنجي هنا ندير ريبونس الثانيه وندير كولي. هادي ماشي هادي كيسيون جواب خاطئ، بطبيعة الحال نخليها اوكين حيت هنا جواب خاطئ. هنا كنمشي للريبونس الثالثه، كنكوبي لا ريبونس، كنكليكي على كونترول سي كالعاده، كونترول سي، كندير هنا في ريبونس، كندير هنا كولي، ندير الريبونس الثانيه، بطبيعة الحال هذا جواب خاطئ، نخليه اوكان تا هو. هنا سالينا اللي كاين الكيسيون ديالنا، كنكليكي على لومبلاسمون دو 3 كيسيون، هنا كندير نكليكي على اونغيستري. هنا لا كيسيون الاولى تصيبات. كنزيد كيسيون وحده اخرى بنفس الطريقه، نكليكي على اجوتي باش نزيد كيسيون الثانيه. اذا كيسيون الثانيه غتكون قلنا فري او فو، فري او فو هي هادي، كنكليكي على اجوتي، وهنا غنسمي الكيسيون نسميوها كيسيون 2 ديال فري او فو كما قلنا، فري او فو كيسيون 2. ندير كوبي كونترول سي، وكنجي ندير هنا كولي. هنا التكست ديال لا كيسيون، التكست ديالي هي هادي، l'expression est une somme, l'expression est une somme. هنا l'expression، هنا ندير كوبي ديال l'expression كلها، ندير كوبي ونجي ندير هنا كولي. هنا كنلاحظ بلي لا كيسيون ديالي متكتباش بطريقه مزيانه، متكتباش بطريقه اللي بغينا، اللي درنا كتلاحظ متكتباش بالطريقه اللي بغينا. اذا خصني ندير هاد الكيسيون، خصني نكتبها نكتبها نستعمل هاد لوتي هادي ديال ايديسيون ايديتور ديكواسيون. اذا خصني نمحي هاد البارتي هادي، هنا بغينا نكتبو ليكسبرسيون ماتيماتيك اللي بغينا، هنا ليكسبرسيون ديال هي هادي، ليكسبرسيون هي هادي، ليكسبرسيون هي a ايكال 2 فاكتور 2 3x بلس 5. بغينا نكتبو هنا، باش نكليكيو على هادي وكنكليكي على هاد المكان هذا، هادي ايديتور ديكواسيون. هنا كنمشي نكتب هنا a ايكال 2 فاكتور 2 راسين parenthèse 3x plus 5. جو فيرم لي بارونتيز. كتلاحظ بلي هادشي مكتوب اللي نكتبو هنا كيبان في هاد المكان هذا. من بعد كندير هنا اونجستري ليكواسيون. هنا بانت بهاد الطريقه هادي، ولكن ملي غادي التلميذ غتبان ليه بهاد الطريقه اللي تبان ليه، غتبان ليه بهاد الكتابه هادي كتكمل ليه الكتابه لاتيك. Après avoir terminé la question, حنا كنعرفو بلي لا ريبونس ديالنا ليكسبرسيون a égale est une somme. هاديك هاد ليكسبرسيون فو، بما انها فو اذا هادي غنخليوها فو كما هي. الا كانت فري نرجعوها فري، الا كانت ليكسبرسيون اللي عطيتيه فري. بما انها فو ليكسبرسيون اللي عطيت الكيسيون عطيت هادشي اللي عطيتو فو، اذا خليتها فو. هنا بغيت ندير واحد في فيدباك، في حالة ما كانت الريبونس ديالو فري اش نكتب ليه، الا كانت الريبونس ديالو فو اش نكتب ليه. هنا كنقدر نزيد واحد في فيدباك باش تعرفوا على شنو هي فيدباك تا هو. الا كانت كيسيون فري غنكتب ليه كلمه تدخل ليه كلمه تري بيان، تدخل ليه كلمه تري بيان. الا كانت الريبونس ديالو فري كوبي
كونترول سي نكتب هنا تري بيان. إلا كتب لك الريبونس صحيحة تدخل نكتب ليه كلمة تري بيان. إلا كانت ريبونس ديالو خاطئة كنمشي نكتب هنا نكتب ليه tu n'as pas bien compris la définition. ندير كوبي هاد الفيدباك هذا، كوبي نجي هنا ندير كولي. إلا كانت ريبونس ديالو خاطئة غتخرج لي كلمة tu n'as pas bien compris la définition. نوضحها شوية موين، هذا هي نوضحها باش تبان أوضح. هنا موين. هنا سالينا لا كيسيون ديالنا، هادشي كلو منقيسوش حتى نعرف كيفاش نتعامل معاه. هنا اونغيستري خرجنا سالينا لا كيسيون ديالنا. بقات لنا آخر كيسيون. هنا كان لا كيسيون قلنا هي هادي ديال لاباريمون. إذا شفنا شوا ميتيب شوا سوا فري أو فو غنشوفو دابا لاباريمون. لاباريمون كنكليكي لاباريمون ونكليكي على أجوتي. هنا غندير السمية ديال النيميرو ديال لا كيسيون 3 لا كيسيون 3. كندير كونترول سي وكنجي هنا نكولي لا كيسيون 3. من بعد بغيت نحط لا كيسيون ديال لاباريمون. اش كتعني لاباريمون؟ لاباريمون كيعطي 3 زيكسبرسيون، كل اكسبرسيون كيعطيني الديفلوبمون ديالها. هنا مثلا ا نديرو الجواب ديالها، بي الجواب ديالها، و سي هو خصو يكون الجواب خصو يكون حاطين الجواب صحيح ديال كل اكسبرسيون. وفي العربيه كنصيل او التربيه الاسلاميه او الاجتماعيه كنديرو صيل بسهم، يعني كل اكسبرسيون غيصيلها بالجواب ديالها. خصنا كنديرو صيل بسهم راه هو لاباريمون اللي غنديرو دابا. اذا كنحطو لا كيسيون بعدا اسوسيي ا شاك اكسبرسيون de gauche sa forme développée. ندير كوبي ديال ديكسبرسيون هادي، كونترول سي، كنجي هنا ندير كونترول في ولا ندير كولي. هنا مشات لا ضربات كالعادة، كنمشي نرجعها لاغوش كما تعلمنا، وكنكبر الخط ديالي نديرو موين. associé à chaque expression de gauche à sa forme développée. C'est-à-dire la question. هنا غنعطيه l'expression هي 2 facteur de x plus 5. هنا كندير الكيسيون الأولى ونحط الريبونس ديالها. كيسيون ريبونس. الكيسيون الأولى هي 2 كما قلنا هي 2 facteur de x plus 5. نمشي نكتب هنا نمشي هنا نكتب هنا 2 facteur de x plus 5. 2 parenthèse facteur de x plus 5. كنسد لي parenthèses ديال l'expression نكليكي على enregistrer ديال l'expression. بغيت نحط لا ريبونس ديالها هي 2x plus 5. هي 2x plus 10. كنمشي لا دوزيام اكسبرسيون. كي هاديك العادة كنحط الاكسبرسيون ديالي هي بي ايكال او 3 فاكتور دو اكس plus 1 plus 5x ou 5 facteur de x moins 5. البيسون كنكتبو هنا نكتبو enregistré. هنا كنحطو لا ريبونس ديال لا كيسيون هادي. La réponse ديالها هي 8x plus ou moins 22. C'est la réponse ديال هاد l'expression, développement de cette expression. هنا كنزيد لا troisième question. troisième question نفس الطريقة كنكليكي على هادي وكنجي نكليكي على هاد المكان هذا باش نزيد l'équation l'éditeur de l'équation. هنا كندير la troisième expression هي 5 facteur de
5 facteurs de x plus 1, je ferme les parenthèses, moins 5 facteur de x moins 3. On a cancellé des parenthèses. Cliquez là, enregistre. On a كنمشي la question, la réponse de la question هذه هي 20. ومن بعد كنسالي وكنكتب نكليكي على enregistre. الان صيبنا التيست ديالنا. بغينا نعرفو كيفاش يبان التيست للتلميذ. كنكليكي على هادي ثم prendre le rôle ديال l'étudiant. l'étudiant غندخل للتيست. هذا هو لو تيست. بغيت ندخل للتيست غادي هنا effectuer التيست هو هذا. بالنسبه لاول كيسيون هي هادي. هنا développer une expression littérale سي. غنختار لا ريبونس. هنا اختارينا هادي وهنا كينتقل للباج سويفونت كيسيون سويفونت. هنا دوزيام كيسيون هي l'expression A est une somme واش فري ولا فو. هنا اختارينا فو ثم انتقل كيسيون سويفونت. هنا عطيناه لا كيسيون عطيناه دي اشوازير لا بون ريبونس. هنا اختار هنا مثلا اختار هنا لا ريبونس هي هادي. جا ليكسبرسيون الثانيه اختار هاد لا ريبونس هادي وجا هنا اختار لا تروازيام ريبونس. هنا كيديتيرميني لو تيست. هنا كنلاحظوا هنا كاين غوتور لا طونطاتيف حيت هنا عطيتو ما حددتش ليه شحال من طونطاتيف يقدر يدير. انا نقدر من البارامتر ديال التيست نقدر نحدد بلي يقدر يدير طونطاتيف وحده. هنا الا بغى يدير عاود الامتحان حيت ما حددتش ليه. هنا بغي تو انفويي اي تيرميني ساهله. بغي يصيفط لي ريبونس ديالو تو انفويي اي تيرميني. هنا كيبان الريزلت ديالو. هنا في الكيسيون الاولى كانت خاطئه ها هي والجواب ديال الصحيح هو هذا. الكيسيون الثانيه عنده فو عطينا الكلمه خصها كتبنا عليه tu n'as pas bien compris la définition. انتقلنا لا troisième question. La troisième question associée à chaque هنا اجوبه ثلاثه عندي خطا والاسوسياسيون صحيحه اللي هي هذه هو التيست ديالنا وانتهى التيست. ونلتقي في الفيديو القادم ان شاء الله. والسلام عليكم.